السلام عليكم البنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش تعاودوا كشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بالف خير وبصحه جيده يا ربي. اليوم جيت نقدم معكم البنات واحد الزيت المعجزه اللي كاين عنده في الدار، عنده كنز عظيم. هاد الزيت اللي ما كيخطانيش انا شخصيا في الدار، ما كيخرجش من داري. الزيت اللي كيليق لجميع الاعمار، الاطفال الصغار من 6 شهور، الناس الكبار، المهم جميع الاعمار، الحوامل، المرضعات، كيليق لكل شيء. الزيت اللي كما كتعرفوا مع هذا الجو كلشي مريض، كلشي فيه الحلاقه، كلشي فيه الرواح، كلشي فيه السخانه، كلشي هذا مضرين. مهم الناس، كلشي مرض، الله يجيب شي رحمه يغسل لنا هاد المرضى يا ربي. وهذا الزيت البنات راه خطير خطير مع هذا الجو اللي حنا فيه، زوين زوين بزاف. زيت مكونات ديالو بساط ولكن الفعاليه ديالو كبيره بزاف. زيت مكونات ديالو قلالين كما كتشوفوا معايا، ولكن زوين بزاف بزاف بزاف، ومكونات موجوده في اي بيت على ما اظن. كنحتاجو نص كيلو ديال الشريحه البلديه، كنكونوا غسلناها ونشفناها. كنحتاجو الثومه الحمراء، ضريصات ديال الثومه، ما يكونوا كبار ما يكونوا صغار، وسط المهم بين وبين. كنحتاجو سكنجبير، عود خضر، كنغسلوه ونقيوه ونحكوه. كنحتاجو الزعتر، ماشي الزعتر، الزعتر. كنحتاجو زيت الزيتون زيت الزيتون اللي غنديرو مع هاد المكونات. ونبداو على بركه الله. نوريكم الطريقه. كتاخذوا الشريحه كتقسموها على جوج، ماشي كتقسموها كلها ولكن كتقسموها حتى حتى الوسط وتوقفوا، وكتحلوها بحال هكا، وكتدخلوا ليها ضريس ديال الثومه وكتسدوا عليه. هانتوما كما كتشوفوا معايا، وكتسدوا عليه. نديروها في الكسكاس، حيت هاد الشريحه والثومه غنفوروهم باش الثومه ما يبقاش باش دغيا يرخوا لنا الفوائد ديالهم، وفي نفس الوقت الثومه ما تكونش فيها ديك الريحه اللي كتعود مجهده وما تخليناش نستحملوا نشربوا داك الزيت. هانتوما كما كتشوفوا معايا، انا حطيت الكسكاس ديالي اللي غنفور فيه الثومه والشريحه، وغناخذ هاد الكميه كلها غنقسم الشريحه اللي انا غسلاها ومنشفاها، وغنحط وسطها ضريس ديال الثومه، وغنسد عليها تنكمل الكميه ديالي كلها ان شاء الله. ومن بعد ما نكمل الكميه ديالي ان شاء الله كلها، انا غنرجع معكم باش ما نطولش الفيديو. نوريكم وحده اخرى، نوريكم الطريقه كيفاش باش تفهموا مزيان. حيت هاد الزيت البنات والله لا، ما شاء الله، زيت رائع رائع بزاف. بالنسبه للدراري الصغار اللي خاطرهم واسعه، اللي كيبغوا، كاين بعض الدراري تبارك الله ما شاء الله، الا عاد مريض كيبغي غير يبرم اللي عطيتها عليه كياكلها، كيكون صغير ولكن عقلو تبارك الله ما شاء الله عليه كبير. وكاين بعض الدراري الصغار اللي فيهم التباكي، غير الدواء ما كتشربيه ليهم ب 66 كشيفه كما كنقولوا حنا الهواريين، ما كيبغيش يشرب. بحال ولدي دابا الا شربتو الزيت كيتقيا. ولكن ولدي الاخر باقي صغير، مازال ما عارفش شنو هو، يعني كنقدر نعطيه ليه بزز عليه، ما شدش فيه نهائيا الكحه الحمد لله. هانتوما كما كتشوفوا معايا، من بعد ما عمرت كل شريحه درت فيها تومه، غنرجع الكسكاس ديالي يتفور. كيستغرق معايا تقريبا ما بين 25 دقيقه حتى ل 30 دقيقه. كنغطيوه باش داك البخار ديالو يرجع عليه. وهانتوما من بعد ما تفورات الشريحه ديالي والثومه، هنا نوريكم كيفاش رجعوا الشريحه طابت مزيان. كديريها كالموس كيدخل فيها. الثومه ديالي ولات كديرها كتمسيها بيدك كتذوب في وسط اليد. هانتوما كما كتشوفوا طابت مزيان مزيان الشريحه الثومه ديالي، هانتوما كما كتشوفوا معايا. وكناخذ قرعه ديال الزاج اللي كنكونوا حنا غاسلينها ومنشفينها مزيان، ما يبقاش فيها الماء باش ما يخسروش لنا هاد المكونات، وكنبداو نستفوا فيهم بوحده بوحده هاد المكونات. كنردوا البلاصه اللي مفتوحه وفيها الثومه الفوق، والبلاصه اللي مفتوحه كنرجعوها لتحت. وبين ما انا كنزيد في الكميه ديالي، غنذكر لكم بعض من فوائد الشريحه والثومه وفوائد الزعتر وفوائد الزنجبيل. رغم ان الشريحه اللي هو التين المجفف والزيت والزنجبيل ما نحتاج نذكر فوائدهم او لا نبقى نشكر فيهم، حيت هما شاكر راسهم بروسهم، حيت سبحان الله العظيم مذكورين في القران كما كتعرفوا في سوره التين. التين، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون وطور السينين وهذا البلد الامين، صدق الله العظيم. الزنجبيل مذكور في سوره الانسان الايه 17، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. صدق الله العظيم. يعني حاجة مذكورة في القرآن فلا داعي أننا نبقاو نشكروا فيها ونعاودوا، ولكن رغم ذلك غنذكر لكم بعض من الفوائد ديالهم. غنذكر لكم بعض من الفوائد ديال الشريحة. الشريحة كتساعد في خفض ضغط الدم، الوقاية من مرض السرطان، منشط طبيعي، محاربة للسمنة، تقوية العظام، كتحتوي على نسبة عالية من مضاد الأكسدة، كتساعد في خفض الدهون الثلاثية، علاج الإمساك، كتساعد في تحسين الجهاز الهضمي، زيادة نشاط الأمعاء، وعلاج عسر التبول. السعرات الحرارية فيها عالية، كتعتبر مقاومة للبرد، علاج التهابات التنفسية، التهابات الحنجرة والتهابات القصبة الهوائية. مهم هادو غير بعض من الفوائد ديالها ماشي كلهم، حيت لا جيت نذكر الفوائد ديالها ما غنساليش، واللي مهتم يدخل ويبحث وراه غيعرف كلشي عليها. المهم هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما ستفنا الكميه ديالنا كلها في القرعه ديالنا غنضيفوا الزنجبيل اللي نذكر لكم حتى هو بعض من الفوائد ديالو. كيعالج الربو والامساك والشقيقه والتوتر والقلق، الكحه، كيقوي الذاكره، مفيد لمرضى اللي كيضرهم المفاصل ديالهم، مرضى القلب، مرضى الكلى، اضطرابات المعده، كيهبط الحراره، يعني اللي بحال الدراري صافي كطلع لهم حراره كيهبط الحراره ديال الجسم، وكيساعد في توسيع الاوعيه الدمويه. ونضيفوا الزعتر حتى هو نذكر لكم بعض الفوائد ديالو. الزعتر كيقوي العضلات، كيقوي القلب، كيقوي الجهاز المناعي، مضاد للاكسده، كيقوي الذاكره، آه، كيحتوي على مادة التيمور، يساعد على قتل الميكروبات وطرد الطفيليات من المعدة. على ما أظن هادو هما الفوائد اللي أنا عاقلة عليهم حاليا. ولكن اللي مهتم يدخل ويبحث وراه غيعرف كتر، حيت الفوائد ديالهم كتارين بزاف بزاف. المهم انا من بعد ما ضفت المكونات ديالي غنضيف زيت الزيتون، غنبقى نكب بشويه بشويه حتى يدخل مع المكونات ديالهم كلهم الزيت. وبما انا كنضيف الزيت غنذكر لكم فوائد ديال الثومه حتى هي ما ننساهاش. كتهبط الطونسيون، كتصفي الدم، ازاله حصى الكلي، علاج المفاصل، تساقط الشعر، كتعالج تخثر الدم، كتعالج البواسير، كتقوي المناعه، كتخفض الكوليسترول في الدم، تمنع الجلطات الدمويه، كتساعد في انقاص الوزن. كيعتبر الثوم اقوى مضاد حيوي طبيعي، حيت كيحتوي على ماده الالين، وهي اقوى مضاد حيوي طبيعي. مهم هادو غير بعض ديال الفوائد ديال الثومه، ماشي كلشي كما قلت لكم. هانتوما من بعد ما كبيت الزيت ديالي كله دخل الزيت مزيان، يعني حتى لتحت وصلوا الزيت، والقرعه ديالي صافي وقفات، يعني مبقاش كيصم الزيت. هاني ضفت المكونات ديالي كلهم، غنسد القرعه ديالي وغنحركها مزيان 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 باش داك الزنجبيل والزعتر ديالي يدخل مع الشريحه والثومه. حيت القرعه عامره، ما تخافوش ان الثومه تخرج من وسط الشريحه ديالها، حيت القرعه مزيره. غنحركوا المكونات مزيان وغنحطوهم ونبقاو نستعملوا معلقه هكا الصباح على الريق، معلقه في الضحى، معلقه في الليل فاش نبي نعسو. واهم حاجه ما يضربناش عليهم البرد. راه والله العظيم الا وصفه رائعه رائعه بزاف بزاف، والله يجيب لكم الشفاء، ونتمنى تجربوها وتردوا عليا ان شاء الله.